مهمة جدا لكلا الفريقين. وهذه كرة مرفوعة من الركنية ترجع والشعري فرصة هدف. هدف لمصعد فريق الأهلي عن طريق علي سلامة. عادل الشاعري في المرة الأولى عادت من القائم الأيمن، لكن المتابعة كانت حاضرة من المدافع المتقدم علي سلامة. ما عجز عنه المهاجمون نجح فيه المدافعون. عادل الشاعري وعلي سلامة، وهذه هي الألوان الحمراء والاحتفالات الحمراء على مدارج ملعب هوجو تشافيز اللي كانت تنتظر هذا الهدف طويلا، وجاء أخيرا في الدقائق الأولى والمبكرة من زمن الشوط الثاني برأسية علي سلامة المدافع المتقدم. أمامنا الأجواء الاحتفالية الكبيرة والرائعة. إذا ما عجز عن تحقيقه المهاجمون نجح في تحقيقه المدافعون. حسمت الكرة الماضية. شوفوا اللقطة الأولى كانت لعادل الشاعري، التدخل كان من القائم الأيمن، والمرة الثانية رأسية علي سلامة. وهذه الإعادة من مرة أخرى، كرة مرفوعة. هذه هي حكاية الهدف، الكرة المرفوعة من الركنية من مهدي بن نصيرة، رأسية عادل الشاعري في المرة الأولى، ثم الثالثة ثابتة كانت من علي سلامة. شوفوا من مهدي بن نصيرة إلى عادل الشاعري إلى رأسية علي سلامة. الثالثة كانت ثابتة كما يقولون. شوفوا الكرة مرفوعة للمهدي بن نصيرة، المرة الثانية عادل الشاعري والقائم والتدخل. بسم الله الرحمن الرحيم. نحب نهني قناتنا، قناة الجميع، قناة رائدة، قناة تي في الرياضية. نحب نرحب بك أنت أستاذ عبد اللطيف، نحب نرحب بجميع المشاهدين الكرام على برنامج متابعين برنامج لقاء الأسبوع. عزيز لهلاوي غوالي علي عزيز لهلاوية ومحلى الغلا عيون بنغازية غوالي علي عزيز لهلاوي غوالي علي عزيز لهلاوي ومحلى الغلا
المنتخب الليبي. كرة للمنتخب البنيني، علي سلامة في مشهد تكرر وسيتكرر، تفوق وربما هي النقطة الإيجابية الأهم في هذا الشوط مع مرور الدقائق العشرة من الشوط الثاني. ونعيشنا وياهم ونعيشنا وياهم ونعيشنا وياهم ونعيشنا وياهم هوالي علي عزيز. يعلن حكم اللقاء عن نهاية هذا اللقاء وإيش الحياة يا صاحبي جيمي بولوس تعود مرة أخرى. جيمي بولوس هناك إدريس الأولي يطلب كرة لكن يفضل نقل الكرة في اتجاه المهاجمين. تعود من علي سلامة بالراس. جمال عبد الله العلواني في أول طبعا ظهور لهذا اللاعب مع المنتخب الوطني منذ فترة. تغيب اللاعب أحمد العلواني على المنتخب الوطني. يعود اليوم الثقة تعود من قبل المدرب البرازيلي ماركوس باكيتا. دائما زي تفتك الكرة. أمازادو في الجهة اليمنى. أمازادو يخترق ولكن علي سلامة صمم أمام دفاع منتخبنا الوطني لكرة القدم. يلعب الكرة في الجانبية واتباع مبدأ سلامة في هذه الكرة. طاولة الكرة. أمازادو دخول داخل المنطقة. فرصة هدف الآن للمنتخب النيجري وعلي سلامة كالعادة. علي سلامة كالعادة يفتك الكرة تعود لمصلحة منتخبنا الوطني. أمازادو جد مساندة من عبد الله حمزة عزيز لكن فضل الانطلاق ولكن علي سلامة بكل هدوء يفتك الكرة. تمرير لجمال عبد الله. ابراهيم الحاسي جديد والكرة مغرب تكون اقرب لعلي سلامة بكل روعة. يمر الان يحاول ان يضع الثقة في تحركات اللاعب علي سلامة من خلال الكرة الماضية. التمرير في اتجاه الغنودي. فرصة هدف وتضيع من جديد. يعقوب سعيدو كرة طويلة في العمق ولكن علي سلامة كالعادة بالراس تكون اقرب الى محمد المغربي. هجوم الان لمصلحة منتخبنا الوطني لكرة القدم. احمد سعد يبحث عن طارق التايب. التمرير والفزاني استلام الان. فرصة لمصلحة منتخبنا الوطني. الفزاني هي كرة لعبد العزيز بريش. تسديدة قوية. الغنودي وهدف اول الغنودي. محمد الغنودي بتمريرة رائعة جدا. 4 نقلات تضع الغنودي في مواجهة المرمى تماما. هدف اول لمنتخبنا الوطني ولا شيء لمنتخب النيجر. عودة دودة كميل بالفعل يرسل كرة في العمق والعلي سلامة. رائع يا علي اليوم. رائع يا علي سلامة اليوم. الحارس الاخر منتخب احمد سعد تعادل في مباراته الاولى خارج ارضه مع موزمبيق. لعب مع منتخب زامبيا وزامبيا فريق قوي كان فايز على جزر القمر 4-0. عاشق ليبيا عمار علي. بريش بينية مروان بشكل ممتاز. ليبيا على صدارة المجموعة الثالثة بامتياز بعد اجتياز زامبيا أقوى المنتخبات بهذه المجموعة، أو بالأحرى من أقوى المنتخبات على رقعة القارة الأفريقية. فوز فرساننا لم يكن محض صدفة أو لأن المنافس لم يكن بيومه، بل كانت النقاط من فم الأسد حين تسيد شبابنا العربي الأرض وترجموا تلك الأفضلية لهدف هو الأجمل بين بصمات اليوم حين فعلها أحمد سعد بكرة على الطائر. وليبيا كلها تطير فرحا لهدف سعد، إذ تعني صدارة المجموعة التي تعطينا الأمل الكبير بأن تكون ليبيا المتأهل الوحيد من المجموعة هذه. والشوط الثاني يدخل علينا بأداء كانت به الحصيلة ستكون أكثر على كرات تلاعب بها أحمد الزويني وأحمد سعد بدفاعات زامبيا التي وطأت تحت براعتهم بصناعة الهجمات، مما حدا الضيوف لانتهاج طريقة تعد الأسوأ بعالم كرة القدم لتحقيق مبتغاهم، حيث باتوا يستقصدون الضرب على فرساننا بكرة ومن غير كرة، حتى بتنا نشهد بكل دقيقة صراخ الألم يتصاعد من اللاعبين. والدقائق تمر ومرمى سمير عبود ظل خاليا من دون أهداف منذ انطلاق التصفيات وحتى لحظة انتهاء هذا اللقاء الذي جاء بصدارة المجموعة لمنتخبنا العربي الليبي. عمار علي، صدى الملاعب. كما أنت كبير يا ولد عم.
ألف مليون تريليون وكوادرليون مبروك لليبيا، الحقيقة بتستاهل صدارة المجموعة الثالثة ب4 نقاط بفارق الأهداف عن موزمبيق. زامبيا ثالثة ب3 نقاط وجزر القمر ولا نقطة. الحقيقة مجموعة قوية لكن أملنا كبير بالإخوان الليبيين. علي عندهم هلا مباراتين مع جزر القمر، يعني 6 نقاط لازم المفروض بتجيبي مع احترامنا لجزر القمر والبلد عربي شقيق. فنيا ليبيا اعلى و6 نقط مع الاربعه الموجودين 10. بعدين ليبيا بتقدر تلعب يعني بدنا تعادل من زامبيا ولا طبعا يعني هاي الموزمبيق لنا تجربه معها مع تونس، بنتمنى ناخذ طارنا منها مع منتخب ليبيا ويتاهل. طبعا الفوز مهم كثير على منتخب مثل زامبيا، له باع طويل بافريقيا، ويبدو انه بصمات المدرب ماركوس باكيتا بلشت تظهر على الفريق الليبي لانه في مواهب عندنا. يعني شفنا اليوم احمد سعد ما شاء الله بلدوزر، ما عم يقدروا يهدوا المنتخب مثل زامبيا لما بصير يلعب معك بخشونه وضرب، يعني مش قادر يجاري. ضرب كثير في ناس انه ليش واحد شو بعد وكالات تقول الفوز صعب منين؟ ما هم 3 نقاط يا الجمهور لعب دور كبير مصطفى اليوم. في مجال يحكي. تفضل. مبروك لليبيا طبعا، فوز مهم وفوز قوي على منتخب قوي اللي هو منتخب زامبيا. اعتقد حاليا هي الامور صارت حسابات يعني. نعم. يعني عندهم في مباراتين مع جزر القمر ان شاء الله يجيبون 6 نقاط وبعدين حسابات. برضه نحن محبتنا لجزر القمر لانه بلد عربي، لكن بالنهايه يعني بدنا الاقوى هو اللي يتاهل. الاقوى حاليا يعني على حسب ترتيب ليبيا. نعم. وان شاء الله تستمر. انا اعتقد ان المنتخب الليبي قادر وعنده انا رايي اذا جاب ال10 الليبي حتى يعني ان شاء الله متصدر بيتاهل، لكن كمان كثاني ممكن. هو لانه بالتصفيات في فريقين حيطلعوا نعم. كافضل تواني بالمجموعات، فكل ما زاد نقاطه وزاد اهدافه كل ما بتكون حظوظه موجود. يعني ما تنسى ايضا انه موزمبيق وزامبيا راح يتواجهوا مع بعضهم، يعني نعم. كمان اي نتيجه ممكن تصب لمصلحه ليبيا.